السلام عليكم. معاكم ميس أمنية، والنهارده فيديو 10 دقايق معانا ياسين. ازيك ياسين؟ عامل ايه؟ كويس. ياسين هيساعدني ان احنا نقرا ونعرفكم ان الفاولز او الحروف الفاولز. مين هي الحروف الفاولز ياسين؟ الحروف المتحركه والحروف الساكنه. الفاولز الحروف المتحركه. مين هم الفاولز؟ A و اي و اي و يو. قولهم بالراحه. A و E و I و O و U. الفاولز دول مره يقولوا اسمهم ومره يقولوا صوتهم. طيب ممكن تساعدهم ان احنا نقرا؟ جام. يبقى A هتقول اسمها، وبعد كده يبقى جيم. الإي هنا هتقول حاجة؟ لا. طب لما نيجي نكتبها، طالما الإي قالت A يبقى معانا حرف متحرك ما نقولهوش، اللي هو مين؟ الإي. برافو عليك يا سمسم. طيب ممكن نقرا الكلمة اللي بعديها؟ إيه ولا A؟ كيم. كيم. ريت. بين. علي صوتك. سيف. يبقى هنا ال A بتقول اسمها لما تكون معاها E أو I. طيب هنكتب لهم واحدة تانية يا سمسم اللي هي S A Y. هنا ال A وال Y، ال A هتقول اسمها وال Y مش هتقول حاجة. يلا اقراهم. ما هي ال A هتقول اسمها A، يبقى A على بعض سي. طيب هنا ال A هتقول صوتها، اسمها A، صوتها آ. باد. سات. مان. كات. يبقى كات. فان. ده حرف ال A. طيب ممكن بقى تساعدهم ان هم يتعلموا حرف ال E. ال E مرة تقول اسمها ومرة تقول صوتها. يلا اقرا. ال E هتقول اسمها، وال E التانية هتقول حاجة مش هتقول حاجة. علي صوتك. هتقول حاجة دي هتقول اسمها ودي مش هتقول حاجة. دي هتقول اسمها ودي مش هتقول حاجة. اتفضل اقراها بقى. دي هتقول اسمها ايه؟ دي هتقول اسمها E. والL؟ مش حاجة. ال لا. يبقى لا. إيل. سيت. بين. تري. ريم. طيب هنا الإي بتقول صوتها زي إج. لا. لج. تعرف يعني ايه لج؟ يعني رجل. ماشي. ست. bed. very good. تن. ده حرف الإي. يبقى الإي مرة يقول اسمه مرة يقول صوته. طيب ممكن تساعدنا في حرف الآي؟ لا. علي صوتك. لا. like. بايك. تاي. عارف يعني ايه تاي؟ يعني كرافتة اسمها تاي. سايت.
I time. تايم. ب I باي. باي، عارف يعني ايه باي؟ فطيرة. شاطر. ف I فاين. فاين. I ناين. ناين. ناين يعني ايه؟ 9. 9. طيب هنا الاي هتقول صوتها. لا إيه. لا لت. لت. ب بت. في ان. بنت. بنت. بن. بن. تن. س سن. ست. ست. ف فت. فت. و. و. و ان. ون. ون. م. ان. من. من. طيب ممكن بقى تساعدهم في حرف الاو. الاو مرة يقول اسمه ومرة يقول صوته. ب ب او ت. بوت. لا مش بوت. بوت. بوت دي بوت، لكن دي ايه؟ بوت. بوت. ك او ت كوت. ك او ت. كوت. لا ازاي كوت؟ كو ك او ت. قصدي ك او ت. كوت. كوت. عايزين نقول لهم معلومة يا سمسم، ممكن تساعدني فيها؟ المعلومة بتقول ان الاو دبليو، لو جت في الاخر، الاو دبليو انا كنت معلماك كان صوتها ايه؟ او. الاو دبليو صوتها او. طيب لو انا عندي حرف ساكن واحد بس قبليها، يعني حرف زي الان، هنقراها ازاي دي؟ ن. ناو. ن. او هتبقى ناو. نو. طب لو حطيت حرفين ساكنين، الاو دبليو هنا بقى يا سمسم هتتنطق او بس. اقرا كده. س. س ن او سنو. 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 يبقى دي بتتنطق ناو ودي بتتنطق ايه؟ سنو. سنو. طيب هساعدك تساعدني في حاجة تانية. لو انا قلت لك اتش او دبليو، ش ش الاتش صوتها ايه؟ ه ه. هاو. هاو هنقولها هو؟ لا. هنقولها هاو. هاو. طب ممكن بقى تساعدني في دي بقى؟ يلا. م دي دبليو. و لا. و. الاي هنا هتقول صوتها و، والان ن د دو يبقى د وين. ويندو. ويندو. طب هنا الاو دبليو هتقول او؟ لا. يبقى الاو بس هتقول او. ليه بقى؟ عشان في كام حرف هنا قبليها؟ كتير. لكن لو حرف واحد تتنطق ايه؟ او. لو حرف كذا حرف تتنطق او. كذا حرف حرف واحد او. طب ممكن تقرا لنا دي؟ ك كاو. كاو. برافو عليك. طيب يلا كمل. لا قولهاش. س قصدي ايوه س. ش لا دي مش ش، دي ان مش اتش. سن او سنو. سنو. ب دي د. دو و دور. دور. ج او ت جوت. جوت. قصدي ك او د. كود. كود. ن او ت نوت. نوت. برافو عليك. طيب هنا الاو هتقول صوتها. ماشي. ب او الاو هتقول صوتها. عندك حاجتين، لا اما تيجي تقول امريكان انجلش هتقول يا اما تقولها او خلينا لا احنا بنتكلم بريطاني. ب او ت. بوت. بوت. ت او ب. بوب. ت او ب. بنقرا من الشمال. توب. لا. بو او. ل او. ج لوج. لوج. او ن
on on م او ب مب مب اكسلنت. طيب ممكن بقى تساعدني ان احنا نقول حرف اليو مرة تقول اسمها مرة يو صوتها. صوتها اسمها يو صوتها الساوند بتاعها ك يو ت كيوت كيوت لا يو ت يوت لا من ال ليوت ليوت. ن بص بقى الاي دبليو تتنطق يو، الاي دبليو تتنطق ايه؟ يو يو ن يو نيو نيو ن ادي ه يو. ج يوج بص بقى يا حبيبي، شايف الاي دي لما تيجي مع الجي هنقولها ج، يبقى ه يو ج. لا المفروض ج لا مع الاي هتتنطق ج. هتقولها ايه بقى؟ ده يعني زي ج زي الجي، يبقى هنقولها ايه؟ ن ده اتش ه يو ج. ج نيوج هيوج. عارفه يعني ايه هيوج؟ يعني very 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 big. يعني كده خلاص خالص خالص خالص. يبقى هيوج يعني ايه؟ كبير. very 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 big. كمل. ت يو ب تيو تيوب ك لا يو كليو كلو. كلو ب لا يو كليو مين؟ أصب لا يو كلو بلو. طيب هنا اليو صوتها بقى ك أ أ أ ت قط كات. ف أ ت فت ده ان ن ف أ ن فن فن. ر يو قصدي ر ن أ أ ن ن نن run رن ب ب أ أ ت بط but س أ ن sun ي ي أ ن أن ان. برافو عليك. طيب ممكن بقى تساعدهم في حاجة تانية صنطوطة؟ ماشي. انت زعلان ليه؟ طيب ممكن بقى تساعدني ان احنا هنشوف الكلمات دي. ده اكسرسايز حلو قوي. هتقولي الايه هنا، هتقول اسمها ولا تقول صوتها؟ هتبقى لونج فاول. لونج فاول يعني اسمها، شورت فاول يعني صوتها. يعني مش يعني اقرا كده شوفي الايه هتقولي اسمها ولا صوتها. هات هات لونج فاول ولا شورت فاول؟ اسمها ولا صوتها؟ صوتها. تمام. ر أو ب روب روب. طب مش الاو قالت او والاي ما قالتش حاجه، يبقى لونج ولا شورت؟ لا اسمها لونج فاول. طب اقرا شوفي دي. ليه بس لا كل الحروف. ك كات شورت. بتقول صوتها عشان هنا مش معاها حرف متحرك. طب ودي؟ ك اي دي بيبي. اوكي لسه في كلمه. دي ب ن شورت بن. ك اي ت كاي قصدي لونج فاول. تمام. ب ب او ك بوك بوك قصدي لا لا، الاو او مع بوك شورت فاول. يلا دي. ب باج. باج باج. ا ن انت شورت ولا لونج؟ شورت. تمام. ج اي الاي صوتها ايه؟ قصدي ج لا جوال girl. girl. يبقى لونج ولا شورت؟ شورت. تمام. ه هو هو ب هوب هوب. قصدي لونج. نقول لهم لو عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك. لايك. دي سلسلة 10 دقايق، لو عجبتكم يا ريت تشيروها وتعملوا لايك، ونقول له شكرا لياسين تعبناه. باي باي.